الاساتذة كيرجعوا النقاط تاع الاختبارات. الإجابة كانت كارثية. شو نقول لكم؟ تحسب راني نقري في الحمير. كنقول لكم فهمتوا، واه فهمنا يا أستاذة. نقول لكم فهمتوا، متأكدين؟ نعاود الدرس اللي ما فهمتوش، نعطيكم أمثلة. لا لا، بالتأكيد رانا فاهمين. انا شحال ديت؟ انت بالذات تبلع فمك، تبلع فمك. ديت واحد وماشي حتى المجهود تاعك، انا اللي صدقته عليك. جبدوا الكايات وكتبوا معايا درس جديد اليوم. اليوم نصحوا الاختبار استاذ. قول والله يا ماما قاست لي البارح الوراقي في الزبل. شنو نقول لكم؟ هي صح اليوم تصحيح الاختبار، كتبوا معايا تصحيح الاختبار والوراقي راهم عند الادارة. المهم التالي فيكم دا 19. استاذ، انا شحال ديت؟ انت ديت 20. انت هذا اختبار تدو فيه هذوك النقاط الكارثية اللي ديتوهم. كامل اللي قراو عندي les cours على بالهم باللي حلينا هذا ال sujet من قبل. قولوا لي اللي داروا عندي les cours، اللي داروا دروس خصوصية، كامل عندهم فوق ال 15، والاخرين علاه تدو 6، علاه تدو 5، علاه تحت 10؟ Parce que ما قريتوش عندي. طيبت صافي يا لالا، قول لها قالت لك الشيخه غدوه نجي نسقاوها عندكم. اسمعي بيناتنا، انا عطيت لك 19 في الاختبار. سلمي على يما. وانا استاذه، هات هلا يا استاذه. فهمت الله فيك بوزيه، انت اصلا ديت 6.5. من نتهلا لا نتهلا كي نقول لكم اقراو ما تقراوش يا خويا. صايم فضت يديا منكم. نقول لكم حاجة، انا خالصة، تقراو ما تقراوش خالصتي طالعه.